بسم الله، اهلا بيكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. دخلت مزرعة العصافير لقيت فعليا كارثة كانت هتتسبب في موت العصافير عندي واحد ورا التاني. وللأسف ناس كتير بتحصل عندهم ومبيبقاش عارف ان هي دي المشكلة او ده السبب اللي خلى عصافيره تموت. قبل ما ابدا الفيديو اتمنى انت ما تنساش تنزل لايك سريع وتشترك في القناه وتفعل الجرس. ان شاء الله على 500 الف مشترك في سحب على بغبغانين ببلاش. يلا بينا نبدا الفيديو مع بعض، يلا بينا. الموضوع وبكل بساطه انا ساكن في منطقه، انا ساكن فين في المكان اللي انا ساكن فيه؟ انا ساكن في العبور. جميل. العبور معروف ان هي منطقه فيها اجزاء كتير صحراء، ابتدت تتعمر في الفترات الاخيره، بس ستيل مقارنه بمناطق تانية كتير هي تعتبر صحراء. ماشي. ما كنتش بقالي مثلا حوالي 8 سنين هنا، ما كنتش بشوف صقور هنا خالص خالص بمعنى الكلمه. فكنت مأمن للمكان. الفترة اللي فاتت يعني لمحت كده صقر كان طاير في الشارع، بس كان بعيد عن اتجاه بيتي، فقلت برضو يعني ممكن يكون ايه، سرح من حتة تاه من حتة، فايا كان فتجاهلت الموضوع بصراحة. لحد ما جيت امبارح او اول امبارح، صاحي من النوم الساعة تقريبا 7 الصبح، سمعت صوت العصافير هايجة في البلكونة. دخلت بسرعة، اول ما فتحت سلك البلكونة لقيت صقر طار. ومن هنا كانت الكارثه. الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى انا قدرت ان انا اوصل لهم في الوقت المناسب، وما كانش لحق يأذي حد. هو اللي حصل ان كان في انثى بادجي اتخربشت خربوش بسيط في جناحها من الطيران مش منه. يعني لما قعدت ترزع في القفص اتخربشت في الاخر وخلاص، واتداوت واتمسح الجرح ده وما بقاش فيه اي مشكله. لكن دلوقتي في الفيديو ده لو انت بتربي عصافير وعايز تعمل حاجه جوه بلكونه او في جنينه بيت او في اي مكان مفتوح، فالفيديو ده لازم اقولك ايه الخطوات اللي هتعملها علشان تضمن ان انت عصافيرك تكون في امان والصقور ما تعرفش توصل لها. وفي اخطار تانية. البومة، خلي بالك ان البومة تعتبر اخطر من الصقر، لان الصقر وهو بيطير صوت طيرانه مفضوح شوية، يعني ليه صوت في الطيران، فانت مبدئيا انت ممكن تسمعه لو انت قريب. الى جانب كده الطيور بتحس بيه، على عكس البومة اللي كانوا عاملين قبل كده اختبار للصوت الصقر والبومة والحمامة. الحمامة صوتها عالي قوي وهي بتطير، الصقر صوته اهدى شوية لانه عنده انسيابية في الجو اكتر. البومة فعليا المايكات او الميكروفونات اللي اتحطت عشان تقيس درجات الصوت ما جابت لهاش اي صوت، ربنا خليها بتقدر ان هي عندها انسيابية، ملهاش اي صوت وهي بتطير. فطبعا من هنا نفهم ايه، نفهم ان انت لو ساكن في منطقة زراعية هتكون اكتر حاجة مهددة او اكتر حاجة ممكن تهدد عصافيرك هي البوم، لان في بوم زراعي ودوت بينشأ جنب المناطق الزراعية او بيعيش بالقريب من المناطق الزراعية، وده هيكون مفترس اول او عدو اول ليك كمربي عصافير. فدلوقتي هنتكلم عن المخاطر دي وازاي نأمن نفسنا منها. وفي مخاطر تانية زي الابراس والفيران والحاجات دي كلها لازم نقولها دلوقتي، لان الفيديو ده لو انت بتربي جديد وما شفتوش اعتقد انك ممكن تفقد عصافير كتير. في البداية خلونا نبدأ مع بعض. الموضوع حصل قبل كده من سنين، حد كلمني، أحد المتابعين كلمني قال لي يا أستاذ أحمد أنا دخلت المزرعة عندي، أو دخلت كان عامل حاجة كده حلوة في البلكونة، كانت كوكتيلات ألبينو فقط لا غير. دخلت المزرعة ببص لقيت الجوز اللي فوق مش موجود، تفتكر طاروا؟ قلت له صور لي القفص. طب ليه صور لي القفص؟ علشان اشوف هل في بواقي ولا لا. لقيته بيقول لي فعلا بس في بواقي ريش، وايه ده، في دم في الارض، في دم على السياخ القفص وفي دم في الارض. ساعتها استوعبت ان دوت احد الصقور او البوم جه عنده ونزل في المكان وهو اللي موت العصافير دي. طيب الموضوع بيحصل ازاي؟ طب ما القفص بيبقى كبير. للاسف هو دايما لو في فتره مفيش عش او العصافير مش متعوده تدخل عش بتكون هنا الكارثه الاكبر. لو العصافير عارفه ان العش ده امان ليها، اول ما بتشوف حاجه هي بتقوم جاريه داخله العش، ما بيعرفش يجيبها. طول ما هي جوه العش مش هيعرف يجيبها. الصقر او البومه ما بيفتحش القفص ويخش، ولو القفص مفتوح عمره ما يدخل جواه، لان هو اذكى من ان هو يدخل نفسه جوه قفص. هو شايف مكان ضيق، عمره ما هيدخل نفسه جواه ويعرض نفسه لخطر الحبس، لان الحاجات دي ربنا خليها بتحب الحريه والطيران. فالنقطه بتيجي في ايه؟ في نقطه ان هو بيقف حوالين جنب القفص، بينزل على القفص بيفضل واقف شويه، يفضل يلف عليه حوالين العصفور كده يترجم حركته، والعصفور بيفضل يطير. بيبدأ يتعب. العصفور الكبير بيطير قد ايه؟ دقيقتين او دقيقة وبيبدأ يتعب من الطيران، فبيبدأ تبقى حركته اتقل. ساعتها بيبدأ التاني يتحرك، وبيقوم جاي من جنب القفص او من القفص من فوق اقرب نقطة ممكن يحرك ايديه جوه القفص فيها، وبيقوم جاي مطبق ايديه كده ومعديها من وسط السلك. اول ما يلاقي دوت قرب يقوم جاي قافش. طب لا دوت واقف بعيد، بيقوم جاي مرفرف بجناحاته جامد. طب يقوم جاي دوت بيطير بيهيج، بيفتكر ان هو خلاص في خطر بيهيج تاني، فبيقوم جاي سحبه. في اللحظه دي لما بيمسكه لو العصفور كبير ما بيعرفش يعديه من بين سلك القفص، بيبدا يدخل منقاره، المنقار بتاعه بيكون رفيع، يقوم جاي كسر الدماغ، قاطع الدماغ وساحبها، يقوم قاطع حته حته ساحبها.
علشان كده انت بتيجي بتلاقي في جزء واحد من القفص من تحت شويه ريش كتير قوي واقعين تحت كده من ريش العصفور بتاعك. ده معناها ان ده المكان اللي كان بيفرتك او بيقطع العصفور منه اللي في القفص، وبيسحب يعني بيسحب لحمه بره. فده الجزء اللي كان بيصطاد منه بالظبط وكان بيسحب منه. في ناس عملت فيديوهات على فكرة، ثبتت كاميرات، الكاميرات دي ثبتوها في المزارع بتاعتهم عشان لو حصل حاجة. فعلا في كاميرات صورت المنظر دوت، وصورت ازاي بيتم صيد الصقور للعصافير. من وجهة نظري الشخصية اكتر العصافير او الطيور المحببة بالنسبة للصقور هي الطيور الصغيرة، كناريا، حسون، زبرة، جاوة. الحاجات الصغيرة دي مش عارف ليه بيحبوها، اعتقد بيكون لحمها بالنسبة لهم احسن، او بيقدروا ان هم يسحبوها بسهولة من القفص، فبتكون اريح لهم. ده كده بالنسبة للصقور والبوم. فطب احنا قلنا المشكلة ازاي تقدر تتغلب عليها. في كذا طريقة. اول طريقة لو انت بتربي في بلكونة وعملت ستارة، خلاص الموضوع خلص. ستارة حتى لو شفافة، الستارة دي هتمنع، مش هيعرفوا يوصل لهم اصلا. تاني طريقة، طب انت مش حابب تعمل ستارة في البلكونة بتاعتك، ممكن ان انت بطريقة تانية ان انت تقوم جاي لافف القفص كله بمشمع. مشمع طبعا يكون شفاف، بس تجيب مشمع يكون محمل. المشمع المحمل لو الصقر جه عليه وحاول يفضل يقطع ويحاول يعمل كده، هيبقى الموضوع مجهد جدا بالنسبة له، وغالبا هيكبر دماغه ويمشي. الى جانب كده في نقطة تانية، الصقر اصلا لو في مشمع مش هيبقى عينه جايبة العصافير، لان المشمع ما بيبقاش شفاف بنسبة 100%، فبيعمل انعكاسات للضوء، فبتخلي ان العصفور مش باين اصلا بالنسبة للصقر. والنقطة اللي بعد كده، لازم تفضل سايب بالمنظر ده عشوش مفتوحة، لان عصافيرك لو حصل حاجة تجري تستخبى في العش. طب من امن الحاجات بقى، سيبك من كل اللي فات ده، انك تلف القفص لو انت في منطقة زي اللي انا فيها، ان انت تلف القفص كله ب... سلك ضيق زي بتاع الشبابيك اللي بتركب على الشبابيك ده. السلك الضيق ده هاته صلب، والله العظيم لو الصقر اتشقلب مش هيعرف يفك حتة منه، لان هو سلك صلب. هيعمل ايه في الصلب؟ ولو قعب بمنقاره حاول كسر حتة وجات في ايديه هتفتح له ايديه هيتعور اصلا. فالسلك الصلب ده بيكون امان جدا جدا، وتجيبه ضيق وتعمل لفة حوالين القفص، صباح الفل مفيش اي مشكلة هتحصل، ومحدش من الجوارح هيقدر يوصل لك. طيب نقطة تانية، دي النقطة كده التأمين. في ناس زمان كانت بتحب تجيب اللي هو الاسطوانة دي، الاسطوانة بتاعت الكمبيوتر، او بيجيبوا حتت زجاج او ازاز ويحطوها حوالين القفاص، كانت بتعمل انعكاس لنور الشمس. الصقر لما بيبص، عامة الصقور ما بتتجمعش مع بعض على فريسة، لما حد بيشوف صقر تاني بيتجنبه بيسيبه ويمشي. فدي بتكون الفكرة، ان عين الصقر اصلا بتعكس الضوء بقوة جدا، فلما حد بيشوف، لما صقر بيشوف انعكاس ده بيفتكر ان في صقر تاني او جارح تاني تحت، فساعتها بيعمل ايه؟ بيكبر دماغه وبيمشي. فدي برضو نقطة مهمة جدا. بعد كده من ضمن الحاجات اللي بتهدد عصافيرك بشكل مباشر وقوي جدا هي الفئران، لان الفئران بتقدر ان هي تفتح العش وتدخل جواه، فدي مصيبة كبيرة جدا، ويقدر ان هو يفتح باب القفص ويدخل جواه. طب تعمل ايه؟ بكل بساطة لو انت عايز تأمن عصافيرك من الفئران، هتخلي باب العش بدل ما بتقفل بالمسمار العادي ده، لا هتعمل مسمار قوي جدا، يا اما تدقدق باب العش لو انت عندك منطقه فيها فران، يا اما تلبس العش بكيس كله وتقوم قافل الكيس ده قطعه، هيفضل يقرقط فيه برضو، هياخد وقت منه شويه بس ممكن يعمله. انما لو لفيت القفص بنفس السلك اللي قلنا عليه من شويه، الفار مش هيعرف برضو يعمل معاه حاجه، لان السلك بيكون صلب، فبيكون انت تقطيعه صعب جدا جدا على اي حد، حتى على الانسان. بعد كده، طب الفار ايه الخطر اللي بيهدده؟ الفار لو دخل عندك هيقوم يموت لك العصفور، تلاقي العصفور واقع في الارض ميت. طب لو عرسه، هتمص دم العصافير، يعني ليها طريقة ما كده مش عارف ايه، هتمص دم العصافير. فالفئران والعرس والحاجات دي انت كلها بتأمن بالسلك. طب مين اللي ممكن يتخطى السلك من اي حتة صغيرة قوي؟ البرص، لو انت في منطقة فيها ابراس، الحاجة الوحيدة اللي ممكن بتتخطى الموضوع ده هي الابراس. طب البرص، هل البرص ممكن يموت عصافير؟ لا، البرص مستحيل يموت عصفور، حتى لو زغلول قد كده، انما لو زغلول لسه طالع ممكن يموته فعلا. واللي كده كده البورس بيتهافت عليه هو البيض. البورس ممكن تخش، ممكن تبقى عندك لو انت في منطقه فيها ابراس، فانت ممكن تلاقي العصافير تروح وترجع، عندك 5 بيضات تلاقي بقوا بيضتين بقوا بيضه، البيض راح البورس كله. طب تعمل ايه عشان تعمل كده؟ هقول لك شيء، هقول لك انا بضحك عليك، هتقول لي مهما هتقول لي هقول لك برده مفيش حل غير ان انت تقفل على العصافير، لان البورس ده كائن لازق ابن جزمه، وفعليا مقرف جدا، شكله معفن وسخيف ومقرف، وبص يعني كل حاجه سخيفه وقرف موجوده فيه. بس وكده كده لو انت قتلته بتاخد 100 حسنه، فانت اول ما تشوفه بالجزمه على دماغه على طول موته، لانه من الفواسق على فكره. البرص والحدايه تقريبا يعني انت لو لقيت حدايه اقتلها، لو لقيت برص اقتله، لو لقيت فار اقتله. فالثلاث حاجات دولت من الحاجات اللي تاخد ثواب في قتلها.
البرص ما اعتقدش، مش عارف، مش فاكر هو من الفواسق ولا لا، بس الرسول عليه الصلاه والسلام قال لك ان قتل البرص اصلا بيكون فيه تقريبا 100 حسنه، ودوت علشان هو كان بينفخ في النار اللي كانت فيها الناس اللي قاموا سيدنا ابراهيم تقريبا. انا معلوماتي في الدين مش قويه، بس على ما اتذكر ان هو كان بينفخ في النار اللي قاموا سيدنا ابراهيم حطوه فيها او رموه فيها. فهل الكلام ده صح ولا غلط؟ الكلام ده انا قلته صح ولا غلط؟ هو الكلام طبعا صح، بس اللي انا قلته صح ولا غلط او اتلخبطت فيه مش عارف. فيعني دي على ما اتذكر. بس قتل البورس انا بقول لك ان هو حلال وهتاخد عليه حسنات، فانت لو بتتمشى ولقيت بورس بالجزمه على دماغه وموته. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، وان شاء الله تعالى ربنا يقدر وتقرير السوق يكون بكره جامد جدا. مع السلامه.